شكرا للدكتور إجلال، حيث قدم ما فيه إضافة مقدرة لما سبق وقدمه الدكتور عبد القادر تجاني عبد القادر. الآن نستمع إلى المفتي عزيز في نفس الموضوع، ليتفضل في نفس الوقت المتاح إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بشأنه، والصلاة والسلام على أنبيائه، خصوصا على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأشكر الدكتور تجاني والدكتور إجلال، فما بقي منهم إلا قليل لنوضح كل الأمور. تعريف الصكوك هي وثائق متساوية القيمة تمثل حصصا شائعة، سواء كان في ملكية أعيان أو منافع أو خدمات أو في موجودات مشروع معين أو نشاط استثماري خاص، يعني project. فهذه 5 أنواع من الموجودات أو الخدمات، كما كان في حلقة الماضية السؤال في الصكوك الوكالة كيف يكون assets، كيف يكون الموجودات. وتعرف هذه الصكوك بالصكوك الاستثمارية، وهناك فرق كبير ما بين الصكوك والأسهم وسندات القرض. هذه الصكوك يجوز إصدارها لاستثمار حصيلة الاكتتاب فيها على أساس عقد من عقود الاستثمار الشرعية، وتترتب على عقد الإصدار جميع آثار العقد الذي صدر السك على أساسه، وذلك بعد قفل باب الاكتتاب وتخصيص الصكوك. وبمجرد انعقاد العقد يجوز تسكيك الموجودات من الأعيان والمنافع والخدمات. أما الديون في الذمم فلا يجوز تسكيكها وتوريقها لغرض تداولها. في هيكل صكوك الاستثمار، يعني in structure of صكوك، العلاقة بين طرفي عقد الإصدار تتحدد وفق نوع العقد. فهناك تعريفات. أولا، المصدر لتلك الصكوك هو بائع. المصدر لتلك الصكوك هو بائع عين مؤجرة أو عين موعود باستئجارها، أو منفعة العين الموجودة، أو الخدمة، أو سلعة السلم، أو الصانع، أو بائع بضاعة المرابحة، أو طالب المشاركة معه في مشروع معين أو نشاط محدد، أو المضارب، أو الوكيل بالاستثمار، أو صاحب الأرض مالك أو مالك منافعها، أو المزارع أي صاحب العمل، أو صاحب الأرض التي فيها الشجر، أو مالك أرض صالحة لغرس الأشجار، يعني في المزرعة والمغارسة والمساقة. المكتتبون يعني المشترون لها، والمشترون يكون للسلعة في السلم، أو المشترون للعين المراد صنعها، أو المشترون لبضاعة المرابحة، أو الشركاء في عقد المشاركة، أو أرباب المال، أو الموكلون، أو المزارعون في عقد المزارعة، أو المساقون، أو المغارسون. ثالثا، حصيلة الاكتتاب هي ثمن الشراء. رابعا، العلاقة بينهم هي علاقة المشاركة فيما بينهم، فإن حملة الصكوك يملك تلك الموجودات على الشيوع بغنمها وغرمها. الآن آتي إلى عنوان هذه الحلقة، وهو واقع الصكوك بين الصورية والحقيقية، Issues on True and Artificial صكوك. فحسب علمي وخبرتي في هذا المجال، أولا الأصول يعني assets أو موجودات. هل الموجودات حقيقية موجودة يساوي بقيمة الصكوك أو أكثر؟ ثانيا، التحقق عن الإيجاب والقبول، سواء كان إيجاب من المصدر أو من المكتتب، وتحديد العقد الذي تصدر الصكوك على أساسه. ثالثا، العقود الذي أصدر السك على أساسه مستوفيا لأركانه وشروطه وحقوق الطرفين، وألا يتضمن شرطا ولا مصطلحا
ينافي المصطلحات الشرعية. كما أنا أرى يعني في كل العقود كثيرا نستعمل repayment، نستعمل rate interest rate، نستعمل في تكافل البريميوم، نستعمل في تكامل insured، في تكافل insured، فهذا مصطلحات ربوية. رابعا SVP، شركة ذات غرض خاص Special Vehicle Purpose، وهذه أكبر مشكلة ألا تكون تابعة أو مملوكة للشركة الأم. أما الإداريين فلا بأس، يعني يمكن الشخص واحد يعمل في شركة الأم ويعمل في شركة ذات غرض خاص. خامسا قدرا معينا من الربح، كما يقال expected profit. في وكالة في حلقة الأمس أظن أو اليوم كان هذا السؤال أن expected profit الأرباح متوقعة لما يكون مكتوب في العقد فنعطي على كل الحال، فهذا يكون سواء مع الربا، يعني ليس هناك أي فرق حقيقة. الأرباح المتوقعة. سادسا تداول الصكوك واستردادها قبل بدء النشاط، أو إذا أعيدت الإجارة فحينئذ يخضع التداول لضوابط الصرف في الديون. سابعا إجراء إجارة موازية على عين بنفس المواصفات مع وجود الربط ما بين العقدين. من اللازم أن ما يكون عقد ما بين الإجارة وإجارة موازية ما بين العقدين. ثامنا تداول الصكوك في صكوك المزارعة والمساقات قبل بدو صلاح الزرع والثمر. تاسعا تقديم قرض إلى حملة الصكوك عند نقص الربح الفعلي من الاحتياط. عاشرا تغطية النقص من الاحتياطي غير منصوص في نشرة الاكتتاب. فهذه تلك 10 كاملة، يعني حسب علمي وخبرتي كما كنا نعمل على الصكوك في برازيل المغارسة والمزارعة، فما كان هناك أي أرض ولا شجر ولا ثمر ولا أي شيء. وهكذا كنا نعمل على أحد الصكوك في أبو ظبي، فلما قلت لهم لازم يكون الانتقال الملكية إلى SVP فقالوا لا كيف، okay no problem، هذا SVP under our because we are mother company and there is no problem. فلا يجوز هذا أبدا. وفي تمام الستركشر لو ننظر حقيقة يكون SPV متابعة بتمامه 100% لشركة الأم، نفس الإداريين نفس الشيء نفس المكان نفس ما يكون، فقط يعني في الأوراق. فإذا يوجد هذه الأشياء وغير ذلك في الهيكلة يعني في ستركشر، فهذه الصكوك السورية ولا يجوز مخالفة ولا يجوز يعني في الشريعة الإسلامية. في هذا المجال الاقتراحات والتوصيات من مجالس الشرعية هي: أولا يجب أن تمثل الصكوك القابلة للتداول ملكية حملة الصكوك بجميع حقوقها والتزاماتها في موجودات حقيقية من شأنها أن تتملك وتباع شرعا وقانونا، سواء كانت أعيانا أو منافع أو خدمات. ثانيا لا يجوز أن تمثل الصكوك القابلة للتداول الإيرادات أو الديون. ثالثا لا يجوز لمدير الصكوك سواء كان مضاربا أم شريكا أم وكيلا بالاستثمار أن يلتزم بأن يقدم إلى حملة الصكوك قرضا عند نقص الربح الفعلي عن الربح المتوقع، ويجوز أن يكون احتياطي لتغطية حالة النقص بقدر الإمكان، بالشرط أن يكون ذلك منصوصا في نشرة الاكتتاب من أول يوم، ولا مانع من توزيع الربح المتوقع تحت الحساب وفقا للمعيار الشرعي رقم 13 بشأن المضاربات. رابعا مضارب أو الشريك أو وكيل الاستثمار أن يتعهد بشراء الأصول من حملة الصكوك أو ممن يمثلهم بقيمتها الإسمية عند إطفاء الصكوك في نهاية مدتها، ويجوز أن يكون التعهد بالشراء على أساس صافي قيمة الأصول أو القيمة السوقية أو القيمة العادلة أو بثمن يتفق عليه عند الشراء، علما بأن مدير الصكوك ضامن لرأس المال بالقيمة الإسمية في حالة التعدي والتقصير أو مخالفة الشروط، سواء كان مضاربا أم شريكا أو وكيلا بالاستثمار. أما إذا كانت موجودات صكوك المشاركة أو المضاربة أو الوكالة بالاستثمار تقتصر على أصول مؤجرة،
إيجار منتهية بالتمليك فيجوز لمدير الصكوك التعهد بشراء تلك أصول عند إدفاع الصكوك. خامسا يتعين على الهيئات الشرعية ألا تكتفي بإصدار الفتوى فقط لجواز هيكلة الصكوك، بل يجب أن تدقق العقود والوثائق ذات الصلة وتراقب طريقة تطبيقها وتتأكد من أن العملية تلتزم في جميع مراحلها بالمتطلبات والضوابط الشرعية وفقا للمعايير الشرعية، وأن يتم استثمار حصيلة الصكوك وما تتحول تلك الحصيلة إليه من موجودات بإحدى صيغ الاستثمار. والمدقق شرعي، هذا الموضوع كان أمس، ولكن للأسئلة كي يكون يعني وقت مختصر فلا يمكن أن نحيط بكل الأسئلة. والمدقق شرعي، أنا كمدقق شرعي فأريد يعني ضمان لنفسي لما المدقق شرعي يكون ما بين حجري المطحنة، هناك إدارة وهناك هيئة الشريعة. هيئة الشريعة يقول فتش من المخالفات، والإدارة يقول لا أبدا أنت موظف ونحن نعطيك سيلري. ففي هذا الوقت أنا أسأل عن شريعة، يعني هيئات الشريعة ما يكون يعني what will be their response. نحن نريد ضمان في أوراق، يعني في العقود في الكتب هذا الشيء. والأمس ما شاء الله كان يعني الحلقة جميلة جدا، معلومات جدا، ولكن أي مكان هناك يعني practical experience أو ما هو يعني الخطوات لهذا السبب. لأن إذا المدقق الشرعي ما يكون مضبوط أو ما يكون يعني قوي لا يمكن، فهذا يعني كل الصكوك يكون artificial، يكون يعني ما يكون مبني على حقيقة. فهذا مني والله أعلم بالصواب بالاختصار. وحقيقة أنا نيابة عن أحد شيوخ فما كان عندي يعني أي شيء تفاصيل وما كان عندي البرزنتيشن، فعفوا ومعذرة على هذا الموضوع. بارك الله فيك. لقد كان بحديثك مزية، وهو أنه لخص لنا معيار الصكوك ونحن بحاجة إليه، كما أنه استعان ببيان صدر من المجلس الشرعي بعد إصدار معيار الصكوك، حينما لاحظ المجلس الشرعي أن هناك تسيبا في إصدار الصكوك من جهات، وخصوصا الجهات التقليدية التي تلقفت هذا المنتج وبدأت يعني تفبرك فيه. فيعني ما قدمته فيه إضافة جيدة، ولكن أنا قلت سبحان الله عنده شفافية لما قرأ البيان آخر فكرة وهي المتابعة التفت إلي. لماذا؟ هل علمت أنني أنا الذي اقترحت هذا البند؟ فعلا لما البيان صغنا أريد المساعدة لما صغنا البيان كان يعني هناك ضرورة لإضافة هذا البند. أنا بدأت بحديثي الآن لأنه أنا متحدث ومدير للجد. فحينما نجمع الأموال يجب أن نعرف أين ذهبت هذه الأموال، هل اشتريت بها أصول أم بقيت في جعبة الجهة المصدرة ورتبت أوراق ومستندات. هذه المتابعة أهم حاجة، وهذه المتابعة ليست فقط في الصكوك، هذه المتابعة واجب لكل من يدقق ويراقب في مؤسسة مالية. الآن يعني عدة مؤسسات مالية لاحظت أن هناك بندا في جدول الأعمال متابعة تنفيذ القرارات. الهيئة الشرعية في اجتماعها تصدر قرارات وفتاوى. في الاجتماع القادم أو اللاحق يجب أن يكون هناك بند متابعة هذه القرارات، هل نفذت، هل تمت إبلاغها. وهذه مهمة المدققين الشرعيين. والمدققون الشرعيون ليسوا بين حجري الطاحون أو بين المطرقة والسندان، وإنما هم تابعون للهيئة الشرعية. صحيح تبعيتهم الإدارية من حيث التوظيف والدوام والمكافآت للجهة الإدارية، ولكن تبعيتهم العلمية والفنية هي لهيئة الرقابة، فهم امتداد لهيئة الرقابة الشرعية. وهيئة الرقابة الشرعية تحمي المدققين، لا تسمح للإدارة بأن تضغط على مدقق أو أن تنهي عمله إلا بسبب معلل. هذا يعني فيه إن شاء الله شيء من الحماية. جزاك الله خير. طيب أنا الحقيقة
إذا كان الأخ يشكو أنه ما بقي له شيء، أنا ما بقي إلا يعني بالسالب صار. لكن أنا أريد أن أقول إن يعني هناك خصائص أشار إليها الأخ من تلخيصه للمعيار، وهذه الخصائص هي الحقيقة مكان الفاصل بين الحقيقية والصورية. فكرة الضمان وفكرة الملكية وفكرة التداول، هذه الأفكار الثلاثة هي من أهم خصائص السندات، والذين يريدون إصدار الصكوك يحاولون محاكاة السندات. لا مانع أن نقدم بديلا قويا جيدا، ولكن لا يكون هناك ربط بين هذا البديل وبين ما تجري عليه السندات من أمور ترفضها الشريعة وتأباها المصرفية الإسلامية. بالنسبة للضمان، نحن نستبعد كلمة ضمان تماما من الصكوك ونقول الحماية، والحماية ليست ضمانا، لأن قد تحمي أنت بيتا ولكن يسرق بتغلب سارق أو بحيل أو شيء إلى آخره. فالحماية مسموح بها، وهذا من باب حفظ المال. وقد صدر عن المجلس الشرعي معيار سيظهر في الطبعة الجديدة إن شاء الله، حماية رأس المال والتمويلات. فلذلك ينبغي أن نسد الباب على أي شرط يؤدي إلى الضمان. طيب ما هي الشروط التي تؤدي إلى الضمان؟ لا نعلم أن هناك جهة أصدرت صكوكا وقالت أنا أضمنها مطلقا، وإنما يؤتى هذا الضمان من جوانب، وهو الشراء أو التعهد بالشراء بالقيمة الإسمية. حينما تصدر جهة من الجهات صكوكا وتتعهد بأن تطفئها في نهاية المدة أو عند الإخفاق في وسط المدة تطفئها بالقيمة الإسمية، هذا ضمان، لأنه يؤول إلى أن يحصل حامل الصك على كل ما قدمه في البداية ويأخذ عائدا خلال المدة، وهذه عملية ربوية. طيب ما هو البديل؟ البديل ما جاء في قرارات المجمع في صكوك المضاربة وفي المعايير الشرعية، في معيارين: معيار صكوك الاستثمار ومعيار الأوراق المالية التي تضم الصكوك والأسهم ووحدات الصناديق، بأن التعهد يجب أن يكون، إذا كان هناك تعهد، يجب أن يكون بالقيمة السوقية أو بقيمة يتفق عليها حين الشراء أو حين الإطفاء للصك، وبهذا نقطع دابر الضمان الممنوع شرعا. أيضا هناك في وسائل للضمان أو الحماية مسموح بها، في مثلا ضمان طرف ثالث، كما رأينا أنه في بعض الحكومات أصدرت صكوكا لإنشاء مرافق حيوية مثل شركة كهرباء، شركة ماء إلى آخره، وقدمت الدولة ضمانا لحملة هذه الصكوك بأنه في حال الخسارة، سواء كانت بتعدي أو تقصير أو خسارة طبيعية، أنها تضمن لهم قيمة الصك، أصل قيمة الصك. هذا مسموح به، لأن هذا طرف ثالث ليس هو يعني طرفي التعامل، وهو عبارة عن وعد بهبة أو التزام بهبة. وقد صدر هذا أيضا في قرار المجمع الذي أشرت إليه، فسمح به بشرط ألا يكون هناك مقابل عن هذا الضمان، وألا يكون هذا الضمان يؤول إلى تحميل مدير الشركة أو الجهة المصدرة. يعني قرار الضمان يجب أن يستقر على الطرف الثالث ولا ينتقل إلى جهة أخرى. كذلك هناك من المشكلات الملكية الفعلية أو الحقيقية، فكثيرا ما بعض الجهات من شركات أو بنوك أو غيرها تصدر صكوكا على أصول تملكها وتملكها لحملة الصكوك، ولكنها لا تخرجها من قوائمها المالية ولا تسجلها بأسماء حملة الصكوك، مع أنهم هم المالكون الحقيقيون. وتتذرع هذه الجهات بأن هذا لتفادي ازدواج الضريبة، لأنها حينما تشتريها تدفع ضريبة، وحينما تبيعها أيضا تدفع ضريبة أخرى، فتقول مباشرة نسجلها بأسماء حملة الصكوك. هذا الحقيقة يعني مشكلة،
مالية، ولكن يعني يجب أن يعني تعالج بالرجوع إلى الجهات الرقابية والإشرافية التي تراقب الصكوك والجهات الضريبية، بأن هذه وساطة مالية وليست شراء اقتناء. يعني حامل الصك لا يشتري هذه الأصول التي تمثلها الصك ليقتنيها أو يستخدمها، وإنما يدخل وسيطا ماليا بين من يصدر هذه الصكوك وبين الجهات المستفيدة من خدماتها. فيجب معالجة هذه النقطة أو تحملها ب يعني مضاعفة أرباح الصكوك حتى تغطي هذه الضرائب بشكل جيد. أيضا بالنسبة للتسجيل في هذه الحالات التي يتم فيها التسجيل باسم الاس بي في، هذا يغني، لأن الاس بي في هي الشركة ذات الغرض الخاص تمثل حملة الصكوك. لكن إذا بقيت مسجلة باسم الشركة أو سجلت باسم المستفيد من الصكوك الذي في حالة الاستئجار والذي سيتعهد بشراء الصكوك في نهاية المدة، يجب أن يكون هناك يعني مستندات تضمن حقوق حملة الصكوك، أن يؤخذ سندات ضد، وأن يكون هناك تعهدات، وأن يوضع عليها رهن أيضا حتى نحمي حملة الصكوك من أن يعني تضيع هذه الموجودات إذا أفلس المستفيد من الصكوك أو أفلست الجهة المصدرة للصكوك. بالنسبة للملكية الحقيقة هذا موضوع يعني أخذ دورا كبيرا حينما أرادت الجهات المالية في فرنسا أن تصدر صكوكا، لأن القانون هناك أيضا يعني بالنسبة للضريبة فيه شدة، وكان المعنيون بإيجاد آلية الصكوك يحرصون ألا تخضع هذه الصكوك للضريبة وأن تعامل معاملة السندات المالية، فكانوا يريدون أن تكون الشركة ذات الغرض الخاص هي المالكة، بناء على أن حامل الصك يملك حقا في الصكوك ولا يملك ذات الصكوك. وهذا مفترق طريق يعني تم هناك صمود في وجهه من الجهة التي ناقشت تلك الجهات، البنك المركزي هناك ووزارة المالية. هذا كان عبارة مبادرة من أحد البنوك القطرية الذي أراد أن يستبق الأمور، وتم الإيضاح بأن الشركة ذات الغرض الخاص لا تملك الصكوك وإنما تملك التصرف في الصكوك، وفرق بين ملك الذات وملك التصرف. وهذه فكرة موجودة في الفقه الإسلامي بوضوح. يقسمون الملكية إلى 3 أقسام: من يملك المال ويملك التصرف فيه، وهو الشخص البالغ العاقل الرشيد الذي ليس عليه لا حجر ولا عليه ولاية. وهناك من يملك المال ولا يملك التصرف، مثل الصغير غير المميز والمولي عليه والمحجور عليه، وكذلك رب المال. رب المال في المضاربة يملك المال ولا يملك التصرف لأنها شركة بين العمل والمال. وهناك من يملك التصرف ولا يملك المال، وهو الوكيل والمضارب والقاضي والولي. لذلك الفقه الإسلامي الحقيقة فيه هذه السعة التي لم نلمسها في أي تشريعات أخرى أو قوانين أخرى، وهي تحل هذه المشكلة. فلا نستطيع أن نقول بأن الشركة ذات الغرض الخاص هي التي تملك هذه الأصول التي تبثل بالصكوك، وإنما هي تملك التصرف فيها فقط. بالنسبة للتداول أيضا، التداول له شروط، لا يجوز تداول الديون إلا بمثلها. وتداول الديون هو مدخل إلى الربا، لأنه يشتري الدين بأقل منه، يعني خصم الكمبيالات أو غيرها. وقد وقعت إحدى الدول، لا نريد أن نسميها معروفة، في هذا الأمر، ولكن الحمد لله الآن كثير من المؤسسات المالية في تلك الدول عزفت عن سندات المرابحة أو صكوك المرابحة التي كانت سائغة ومستساغة بحجة أن ديون المرابحة ديون شرعية. لكن نحن لا نسأل هنا عنها ديون شرعية أو غير شرعية، أنها ديون، وتداول الدين يؤدي إلى
بأكثر منه يؤدي فبدأت الآن تأخذ بالمبدأ الموجود في معيار الأوراق المالية، وهو أن تكوين خلطة من الأصول الأسد الموجودات الأصلية والمنافع بالإضافة إلى الديون والنقود، وأن تكون نسبة الأصول يعني المعيار سمح حتى 30% يكفي لأنها كثرة. فهذا يحل مشكلة التداول لسندات أو صكوك تمثل ديون بحتة، هذا طبعا ممنوع شرعا. هذا ما أحببت أن أضيفه، لأن هناك أيضا مشكلة التصنيف الريتنج. هذا أيضا كثير من المستشارين القانونيين يتحججون بها، يقول لما نجي نعمل صكوك ما فيها ضمان، ما فيها تعهد بالشراء بالقيمة الإسمية كذا، تصنيفها يكون ضعيفا. هذا التصنيف هو الحقيقة هو مؤشر، ولكن ليس هو ذات الصكوك. إذا كانت هناك صكوك لها موجودات جيدة وإدارة جيدة وجهة مصدرة قوية، يعني نكتفي بتصنيف الجهة المصدرة، لأنه في الصكوك مطلوب التصنيف لجهتين، للصكوك نفسها وللجهة المصدرة. فإذا كانت الجهة المصدرة ذات تصنيف قوي مثل البنك الإسلامي للتنمية لما أصدر صكوك لم يعبأ بالضمان ولا بغير شيء، وإنما أوجد آليات للحماية. كذلك صكوك البحرين اللي هي صكوك الإجارة القابلة للتداول هي من هذا القبيل. وفي نقطة يجب أن ننتبه لها في صكوك البحرين الإجارة، بأنها وفرت آلية للضمان أو للحماية، وهي أنه حينما بنتها على الإجارة المنتهية بالتمليك حددت الأجرة بالعائد المتغير أو العائد المستهدف، وليس بالقيمة الأصلية التي تمثل قيمة الأصول. فالأجرة صارت صغيرة جدا. طيب، والعائد هذا وجد في قيمة الإطفاء، حينما تطفأ هذه الصكوك تطفأ بالقيمة الأصلية، فكأنها جاءت بضمان. والمطفئ لها ليس هو مدير الصكوك ولا الجهة، وإنما المستفيد وهو المستأجر، والمستأجر ليس طرفا في عملية الصكوك، فلا مانع حتى أن يقدم ضمانا أو حماية بمثل هذه الآليات. بالنسبة للقرض الحقيقة كما أشار البيان الذي لخصه الأخ الكريم، القرض كانت هناك شوائب في القروض. تقدم الجهة المصدرة قرضا توزيع العوائد في مواعيدها، ولكنها تقول هذا قرض غير مسترد، فهذا نوع من ضمان الربح. ولكن إذا كان هناك قرض مسترد ويحصل من أرباح الفترات اللاحقة التي تتوافر فيها أرباح، أو يوجد وسيلة تمويل أخرى على أساس التورق المنضبط أو على أساس الدخول في عمليات مربحة، هذا حتى يوفر عوائد، لأننا لا نأبى أن تكون هناك شبه أو وجوه شبه بين الصكوك وبين السندات. السندات ما تتميز وإنما تتصف بالضمان الممنوع شرعا وبتوزيع أرباح محددة في مواعيدها توفر لحملتها ما ينفقونه على مصالحهم. فإذا أوجدنا مشابه لهذه الأمور بآليات شرعية لا مانع من ذلك، لأن هذا لا يخل. شوف الوقت الجواز في تعمير. هذا ما أحببت أن أضيفه إلى ما تقدم به الأخوة مشكورين. أعيد التذكير بأن المجلس الشرعي حينما أصدر معيار الصكوك ولوحظ التسيب والإخلال ببنود المعيار، أصدر بيانا آخر للضوابط الأساسية الإضافية التي يجب مراعاتها حتى لا يتم الوقوع في الصورية الممنوعة في هذه المجالات. الحقيقة هناك توصية بأنه في المستقبل إن شاء الله هذا البيان يطبع مع المعايير الشرعية، لأنه لم يطبع وإنما هو موجود في الموقع، من يدخل على موقع أيوفي يجده، لكن هذا يكون ملحق البيان تبع الصكوك
ملحق بمعيار الصكوك حتى يراه الناس ويستفيدون منه. طيب الآن أكتفي بهذا ونفتح الآن باب النقاش. وصلتنا بعض الملاحظات المحددة والموجهة، فنبدأ بالدكتور تيجاني، وبعدين لما نخلص منها إن شاء الله نطرحها على الساحة. اللي عنده يبعث يعني ورقة إذا سمحتوا، ورقة.